صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. كي صبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيده. جمعه مباركه، دخل عليكم بالصحه وبالعافيه وعواشر مبروكه. هاد اليوم غنشارك معكم. دابا كتبغيو تقولوا لي دائما ورينا الجديد في المحل ديالك، صوري لنا الفيديو، فعاود ما نديبلاصاو كنشوفوا الحاجه وكنقولوا. لو انا دابا دائما تنقول لكم اقترحوا عليا شنو بغيتو شنو بغيتو نجيب، يعني اللي بغيتوها نجيبها لكم اقترحوها عليا. هادشي اللي كاين اليوم. غنصاوب لكم هذا الفيديو هذا وميم طون شويه ندردش معكم، نتعاود معكم، نقول لكم الجديد ديالي، يعني شنو درت. يعني الحقيقه نقول لكم شنو الحاجه اللي ولات عندي سميتو، وليت مرونه شويه. هذا هو لو بوين على الدار، وهذا يعني باقي شويه ما تستابيليزيتش مع الخدمه وهذه، حيت ولفت ان سارتان طون شويه خصني باش ننظم الوقت ديالي. حيت كما كتعرفوا البيع والشراء ما عندوش الوقت. يعني دابا كنحل الصباح مع 10:30، كنسالي مع 2:30 تقريبا، و 2:30 كنمشي عاود نغدي وليداتي دغيا في الساعه، ونولي عاوتاني مع ديك 3:30 هكا 4. ومن 4 عاوتاني كنبقى حتى 9:30. حنا كتعرفوا دابا في الاول ملي كيكون بدا الواحد بتي طابتي، يعني خص بعد كنربيو لي كليون، عاد كيجيو عندك، عاد كيعرفوك الناس، عاد كتبداي حيت انا ما كنتش وحده كتبيع وتشري قبل، يعني عاد بديت، يعني عاد دخلت لهذا الدومين. ونتمنى انه يكون كل لي زارتيكل ديالي اللي كنجيب تكون كتعجبكم وتكون في المستوى. والثمن عندي دائما كنقول لكم الثمن راه كنديرو مناسب جدا، يعني اللي جا عندي مرحبا به. نتمنى انكم تزوروني في المحل ديالي، علاش لا، وتشوفوا وتقترحوا عليا اقتراحاتكم، شنو بغيتو نجيب، شنو هذا. انا الحقيقه بقيت دابا في الميدان ديالي، يعني في الاواني، يعني غنبقى في الاول ما كنتش عارفه، يعني كنقول الحوايج، كنقول هذا مي دابا سانسيرمون غنبقى في الملعب، في الاواني، في العدسات الصينيه، كل ما يتعلق بديكوراسيون ديال الطبله ديالنا المغربيه، اللي كتعرفوا ان الطبله المغربيه عندنا فيها تبارك الله الخير والبركه. يعني هذاك الشيء كل واحد دائما تيبغي الجديد في هذا، حتى العين كتبدلي كترتاح. وهذا الشيء اللي كاين دابا غنصور لكم تشوفوا شنو جبت. لي بواط جداد، لي تيرموس، كاين الحاجه اللي كاينه وكاين الحاجه اللي تباعت. ان شاء الله نعاود نجيبها بحال الحاجه اللي كتكون عجباتكم وما لقيتوهاش عندي، نعاود نجيبها لكم، ما كاين حتى شي مشكل. سوا الا ما بقاتش، يعني ما بقاتش كاينه، ما كتجيش ولا شي حاجه. عندي السلعه اللي كتجي عندي هنا، عندي ديال تركيا، عندي ديال الالمان، عندي ديال فرنسا، وعندي ديال المغرب ديال بلادنا. عندي شي حاجه ارتيزانال ودي بواط ارتيزانال زوينين. ونتمنى انكم ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. ما تنساونيش دائما باللايك وبتفعيل الجرس الى عجبكم الفيديو. وان شاء الله يكونوا مواضيع اخرى بالنسبه للناس اللي كيتبعوا معايا لو ريجيم وكجاب لهم النتيجه. سمحوا لي حيت عطيتكم لو ريجيم اللي درت، وحتى انا دابا مؤخرا شويه ما بقيتش متبعه على لتر. الوغ هو انا دائما تنقول لكم لو ريجيم راه ما كيتبعش على لتر. ما نخرجش دابا من الموضوع، نبقى معكم في الموضوع ديال الاواني اللي بغيتو، وان شاء الله مره اخرى نديروا مواضيع اخرى ونهضروا في مواضيع ديال حوايج اخرين. المهم اللي بغيتو تشوفوا الجديد ديالي في المحل، انا غنصور لكم المحل ديالي دابا. بالنسبه للجديد هما هاد لي بواط هادو لي ارتيزانال، شي حاجه زوينه كيتستعملوا بزاف الحوايج. يعني اللي بغيتو تستعملوهم كديكور، بغيتو تستعملوهم حتى بالنسبه لا بغيتي تحطوا فيهم لي بيجو، تحطوا فيهم لي فقاس، الملح، التمر، الشوكولا، كوب كادو، شي حاجه غزاله. وفيهم الاشكال والالوان اللي يعجبكم، يعني فيهم هاد لو نوار، فيهم لو روج، نتوما شي حاجه غزاله وفنه، وصافي المنظر كيجيو غزلان. هانتوما
كاين هادو دي بواط تا هما اللي بحالهم، هما كاين في الدوغي، في النحاسي، في الدوغي كما كتشوفوا، يعني بزاف. وميم طون تقدري تقدميهم حتى كادو، يعني شي حد بغيتي ديرلو شوكولا ولا هذا، يعني كيجيوك فنين. كاين هادو حتى هما اللي جاو جداد، حتى هما فنين هادي كوم ديكور. كاين هادو جبتهم حتى هما في لارجونتي، كاين الدوغي كاين لارجونتي. كاين هادو حتى هما شي حاجه زوينه. كاين هادي، وكاين هاد لي بلاطو حتى هما اللي جدادين، حتى هما فنين. كاين هاد اللون لارجونتي، لارجونتي ديالو كاين في السمرايه، وكاينين هادو هانتوما باش تشوفوا هادشي ديال هما. كاين هادو الفراقات اللي حتى هما كاين فيهم 4 الاشكال عجبوكم. كاين هاد لي بواط حتى هما، هادو كبارين، كاين مويه صغيورين، كاين الكبار ديالهم. كاين هادو هما فنين، شي حاجه غزاله كما كتشوفوا. دوغي حتى لي بري راهم ناقصين، يعني متحتاجوش ديروا. كاين هاد البلاطو هذا حتى هو غزال، والشكل ديالو حتى الفينيسيون فيه غزاله، شفتوا يعني شي حاجه فنه. كاينين هادو راه ديجا كتشوفوهم عندي، كيبغيوهم الناس يعني كنجيبهم. كاين هاد لي بتيت بواط حتى هما اللي كيتحطوا، شوفوا حتى الطبله كيفاش كيتحطوا. كاينه هاد الصينيه بالبريريت ديالها بكويساتها اللي كتحمق، شوفوا غير المنظر ديالها كيفاش جات غزاله. كاين هاد الكيسان هادو اللي هما ديال الكريستال، شي حاجه غزاله. كاين هاد لي كاسرول، كنت جبت المره الاولى لي كاسرول كانوا طوال، دابا جبتهم. كاين هاد لي ساشي حتى هما كادو، كاينين هادو، كاينين هاد لي ساشي هادو، وانتم مرحبا. كاين هاد البلاطو بالكيسان ديالو حتى هو شي حاجه غزاله، مرحبا بكم. وكاينين هاد لي بتيت اسيت ديال 5 درهم حتى هما زوينين، شي حاجه غزاله، فيهم هادو فيهم هادو. كاينين هاد القريعات المذهبين اللي حتى هما كيكون عليهم الطلب تنجيبهم، يعني كيبغيوهم الناس. كاين هاد لاسيت هادي ديال الفخوله. كاينين هاد الكيسان ديال ليمينارك، شي حاجه غزاله. كاينين هادو بصلات، شوفوا المنظر ديالهم زوينين. كاينين هادو وديتال كسعه ديال الكسكسو، شي حاجه غزاله كبيره. بغيت نوريكم حتى لي تيرموس اللي جبت، هو عليكم. بالنسبه للترموس هما هادو،
كاين وعندي دوطخ ترموس لا مارك ريغال تاعكم جبتها. المهم حتى هما الا بغيتوهم، المهم اللي كيبغي شي حاجه يكتب لي، بغيتو تجيو مرحبا، يعني مرحبا بكم. هادو فيهم البلون ديالهم، كاين فيهم لو نوار اللي بغيتو. هادو كاينين هادو حتى هما شي حاجه غزالين. هادو اللي كاين هادو ديال الدوش، وكاين هاد الطبيصلات اللي حتى هما فنين ديال الحطان، وهذا شي حاجه غزاله مرحبا. كاين حتى هاد لي بلاستيك هادو النوع مزيان ديال لا كوزين، شي حاجه زوينه كيتسدوا مزيان ومحكمين في السد، بلاستيك ديال التجميد يعني شي حاجه مزيانه. كاينين هادو حتى هما بوغ لا بوبيل، حتى هما فيهم واحد السطرون وخلاص. ولي بواط ديال لومينارك ديال الزاج كاينين عندي من المويان الصغيره المويان الكبيره ديالها هادشي. كاين هادو حتى هما بغيتوهم هادو. كاين لي بلاطو ديال البلاستيك عاديين حتى هما كاينين. وهادشي اللي كاين بالنسبه لي فلور كلشي كيبغيهم حتى هما. كاين هاد لي مونطر حتى هما زوينين. هادو لي سيرفييت حتى هما، لي سيرفييت هادو لي فوي حتى هما ب5 درهم. كاين هاد لي سيرفييت 3 سيرفييت 5 دراهم، شي حاجه زوينه. هادو حتى هما ب5 درهم. هنا كلشي هنايا 5 درهم صوف هادو ديال لي بافوار. وهنا عاوتاني 5 درهم كلشي. هاد القريعات هاد لي بتي بواط هما زوينين حتى هما، السده ديالهم وكلشي حتى تحتفظي بهم زعما ما تخافيش منهم. السده عندهم سده مزيانه. هادشي اللي كاين. ها نتوما هنا كاين هذا من المكتبه اللي حدايا، تيدير فوتوكوبي عنده كلشي اللي بغيتو. ها هو المحل ديالي من هنا كيفاش كيبان. صباح النور، صباح الورد والياسمين، كصبحتوا على خير. هادو دي كاس كافي اللي زوينين بزاف، هما 4 كيشدو السباس، حتى لي موتيف ديالهم فنين.
هادو في لارجونتي، اللي بغى لارجونتي ها هما جبتهم. كاين هاد الفلاقات، كاين في الكريف الذهبي، هاد البسلات الكيسان بالماء، كاين هادو فوق لي كادو تا هما راه كنجبهم، كاين هاد البسلات هادو فيها 5 درهم، هادو في 6 درهم. نعاودو بواط كلينكس، كاين القطيعات ديال اسفي شي حاجه زوينه، كاين هاد الكيسان تا هما عاوتاني جبناهم، القريعات ديال التاج مطلوبين، كاين تا هاد البلاستيك اللي كيتسد مزيان ديال الكونجيلاتور تا هو شي حاجه مزيانه، فيه 10 كاس تجميل شي حاجه زوينه. كاين هادو 3 سيرفيات 5 درهم، كاين هادو لي بواط اللي هما زوينين فيها 5 درهم، كيتسدو مزيان، لا كاليتي زوينه. كاين هاد الزبدات وهادو ديال العيد، الخبز تا هما نحطهم هنايا. هو احسن حاجه زينه تعجبكم.